السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات حكاوي الملاعب. منذ أيام قليلة أقامت رابطة الأندية المصرية المحترفة مراسم قرعة الدوري الممتاز لموسم الجديد، موسم 2023-2024. أقيمت المراسم في ساحة الشعب بالعاصمة الإدارية الجديدة بحضور حوالي 18 ممثلا عن الأندية المصرية المتواجدين في الدوري، المشاركين في الدوري الممتاز. والنادي الأهلي هو صاحب لقب النسخة الأخيرة في الموسم الماضي. طبعا النادي الأهلي حقق بطولة الدوري 43 مرة. طبعا النادي الأهلي كان غايب عن هذا اللقب لمدة موسمين اللي استحوذ عليهم النادي الزمالك. والنادي الزمالك الموسم الماضي تراجع، مش هقول لك كان وصيفا او كان المركز الثاني، للاسف كان طبعا نادي الزمالك كان بيحتل المركز الثالث في ترتيب جدول الدوري بالموسم الماضي. بعد طبعا ما قلنا بعد ما حقق هذه البطولة موسمين متتاليين كان مع هذا اللقب. ولكن طبعا كانت المفاجأة بالنسبة لنا، كان أول مرة طبعا نشوف بيراميدز احتل كان وصيفا الموسم الماضي وكان محتل المركز الثاني خلف النادي الأهلي. وطبعا نادي بيراميدز ضمن لأول مرة في تاريخه أنه يلعب دوري أبطال إفريقيا. طبعا زي ما قلنا الأندية المشاركة في الدوري هذا الموسم 18 نادي. خلينا نقول طبعا نشوفهم طبعا مع بعض. النادي الأهلي وزي ما قلنا هو حامل اللقب، نادي الزمالك صاحب مركز الثالث الموسم الماضي زي ما قلنا، بيراميدز الوصيف في الموسم الماضي مع طبعا فيوتشر، النادي المصري، النادي إنبي، المقاولين العرب، الاتحاد السكندري، فاركو، سموحة، الإسماعيلي، البنك الأهلي، السيراميكا كيلوباترا، طلائع الجيش، الداخلية، والوافد الجديد وليس بالجديد على الدوري الممتاز. ونقول لهم طبعا مبروك عودتكم مرة أخرى لمكانكم الطبيعي، نادي بلدية المحلة، ومع طبعا نادي الجونة والوافد الجديد بالاسم الجديد نادي زد اف سي. على فكرة نادي زد كان في بداية الأمر كان اف سي مصر، ولكن طبعا دخل في بعض المستثمرين واشتروا النادي وغيروا اسمه إلى نادي زد اف سي. طيب كان في بعض طبعا تصريحات من قبل الأستاذ أو الكابتن أحمد دياب رئيس رابطة الأندية المحترفة بالدوري الممتاز. قال كلمة مهمة جدا: قادمون على نسخة مميزة من بطولة الدوري الممتاز. وقال كمان إن هناك في تعديلات جديدة على تقنية الفار من حيث الأمور الفنية، وفخور بتواجدي رفقة قامات كبيرة في مجلس إدارة رابطة الأندية. وأكد كمان أحمد دياب إن الدوري المصري سينطلق يوم 18 سبتمبر الجاري وهينتهي يوم 30 يوليو من العام المقبل 2024. وقال كمان إن الرابطة ستطلق موقع إلكتروني يوم 18 سبتمبر، يعني أول يوم في الدوري الممتاز هتطلق موقع إلكتروني، وهيشمل طبعا كل القرارات والبيانات الخاصة بالرابطة وكل معلومات ونتائج الدوري. تعالوا بقى نشوف مع بعض الجولات. احنا طبعا انا جايب لكم النهارده اول 5 جولات من الدوري الممتاز، تعالوا نشوفهم مع بعض. الجولة الأولى زي ما انتم شايفين كده حضراتكم، الزمالك مع بيراميدز، الأهلي هيستضيف المصري طبعا أكيد في برج العرب، إنبي والداخلية، المقاولين العرب وبلدية المحلة، البنك الأهلي وطلائع الجيش، فيوتشر وفاركو، الاتحاد السكندري وسيراميكا كليوباترا، والإسماعيلي وزد، وطبعا سموحة والجونة. الجولة الثانية فيها طبعا هيكون الزمالك مع مقاولين العرب، بلدية المحلة تستضيف سموحة، الجونة تستضيف زد،
الاسماعيلي مع الاتحاد السكندري، ودي طبعا لها طابع خاص جدا. الاهلي وسيراميكا كليوباترا، المصري وفاركو، فيوتشر والداخليه، انبي وطلائع الجيش وبيراميدز والبنك الاهلي. الجولة الثالثة زد وبلدية المحلة، وطبعا الاثنين لسه صاعدين للدوري الممتاز. على فكرة أنا بفرح جدا لما ألاقي نادي من الأندية الشعبية بتعود مرة أخرى لمكانها الطبيعي هو الدوري الممتاز. مبروك طبعا بلدية المحلة، يمكن عوضت كتير عن غياب، هتعوض كتير بمعنى أصح عن غياب شقيقها الأكبر غزل المحلة، اللي طبعا لم يوفق الموسم الماضي رغم ان كان الاداء الجيد وبعض النتائج الجيده اللي اداها الموسم الماضي، ولكن طبعا لم يحالفه التوفيق وهبط لدوري، مش هنقول بقى دوري القسم الثاني، دوري المحترفين اللي هنعمل عليه حلقه الفتره اللي جايه ان شاء الله. تعال نشوف بقى الجوله الثالثه. زد وبلديه المحله، سموحه والمقاولين العرب، بيراميدز وانبي، فيوتشر وطلائع الجيش، الداخليه والمصري، فاركو وسيراميكا كليوباترا، الاهلي والاسماعيلي. طبعا كل مباريات الاهلي مع مدن القناه لها طابع خاص. الاهلي مع الاسماعيلي هيكون طبعا على ما اعتقد يكون في برج العرب ايضا، الاتحاد السكندري والجونه، والزمالك والبنك الاهلي. الجوله الرابعه الزمالك وسموحه، المقاولين العرب وزد، الاتحاد السكندري وبلدية المحلة، الأهلي والجونة، الإسماعيلي وفاركو، سيراميكا كليوباترا والداخلية، المصري وطلائع الجيش، فيوتشر وبيراميدز وإنبي والبنك الأهلي. الجولة الخامسة الأهلي وبلدية المحلة، الاتحاد السكندري والمقاولين العرب، سموحة وزد، البنك الأهلي وفيوتشر، بيراميدز والمصري، وطبعا ده ماتش قوي جدا على فكره بيراميدز والمصري، سيراميكا كليوباترا وطلائع الجيش، الاسماعيلي والداخليه، الجونه وفاركو، والزمالك وانبي. طبعا في نهايه حلقتنا بنتمنى كل التوفيق لل 18 نادي المشاركين في الدوري الممتاز، وطبعا بنقول كده كلمتين كده في ودان استاذ احمد دياب رئيس رابطه الانديه، مش عايزين عنصريه من اولها. الصفحة الرسمية لرابطة الأندية بعد المراسم مراسم القرعة كانت نشرة الأعلمة أو اللوجوهات بتاعة الأندية، إلا بعض اللوجوهات الأندية الشعبية زي الإسماعيلي، الاتحاد، النادي المصري. وطبعا ده كان في استياء جامد جدا، وكان باين جدا في التعليقات على هذه اللوجوهات، وأكيد كان في أخطاء للرابطة الموسم الماضي. أتمنى تكون أنت ومجلسك المعاون تداركت بعض الأخطاء، ولو في إيجابيات أتمنى تكون أنت طورت من هذه الإيجابيات عشان نلاقي دوري أفضل وأحسن من أي موسم تاني. أستاذ أحمد دياب بنتمنى التوفيق ليك إن شاء الله. مش عايزين الناس تغيب عن متابعة الدوري المصري، الناس كلها اتجهت إلى الدوري السعودي من حلاوته طبعا وجماله وتنظيمه والأسماء الكبيرة اللي هي فجأة لقيناها في ملاعب الكرة السعودية. عايزين الناس تاني تتلم حوالين الكرة المصرية، وبالتوفيق إن شاء الله. كان معكم عمرو عمار.